طبعا احنا في شهر رمضان الكريم المبارك الفضيل، ونحن يعني من عاداتنا العربية ونحن مسلمين ونحتفي بهذا الشهر الكريم بأن لا نترك الغير، بأن نحتفل جميعا، بأن نضفي البهجة على الجميع. والأطفال طبعا هم يعني أحق بهذه الرعاية وهذا الاهتمام. فأقمنا اليوم نقيم مأدبة إفطار رمضاني بتمويل كريم من جمعية قطر الخيرية وبالتعاون مع وزارة التضامن الاجتماعي المصرية، في حدود طبعا 200 طفل عندنا من أعمار ما بين 7 إلى 15 سنة. الإفطار الرمضاني فيه أيضا بعض الألعاب الترفيهية وتوزيع للهدايا والملابس وبعض الموسيقى لكي نضفي عليهم يعني بعض البهجة والسرور في هذا الشهر الكريم والفضيل، والذي تشترك فيه كل من مصر وقطر بنفس العادات ونفس التقاليد. لكن أجمل من وطني لا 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 لا